مساء الخير، نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وما ينقصكم خير. اخواني اخواتي، قبل ما نتكلم حتى في شي حاجة، انا لله وانا اليه راجعون. في امي السعديه، امي السعديه اللي تخلى عليها الجميع، تخلاو عليها دوك اللي كانوا كيصوروا معاها، تخلاو عليها دوك اللي كانوا كيصفقوا لها. حنا مني كنا كنخرجوا وتنقولوا لها لا امي السعديه، داك الكلام اللي كتخرجي وتقوليه ما يليقش بالسن ديالك امي السعديه، الله يرحمك، ما يليقش. كنتو كتسبونا، كنتو كتهينونا. امي السعديه فعلا ما عندها عائلة ولا اولاد ولا خوت، ما عندها حتى شي حد سوى الله سبحانه وتعالى. ال live ديال البارح مؤسف، مؤسف جدا. ساره درتي الخير، ماشي ما درتيش الخير، لكن ما نصوروش اللحظات الاخيرة، سكرات الموت. امي السعديه الله يرحمها، ولكن غنقول هذا هو حال ال buzz وال AdSense. شكرا لك على العناية، ولكن امي السعديه كانت هي القناة، خصك تعرفيها. امي السعديه كانت هي القناة، كانت هي ال AdSense. الانسان مني كتكون فيه سكرة الموت خاص سترة، ماشي الشهرة. ويمكن حتى واحد ما غادي يعجبو كلامي، ولكن هذه هي الحقيقة، هذه هي الحقيقة. راه ما يمكن ليناش ان واحد الانسان داخله الموت، سكرات الموت، وسكرات الموت صعيبة، انا نجلسو نصوروه ونخليوها تتخرج على خاطرها. لعيب، حشومه، ما هي في تقاليدنا ولا في عاداتنا ولا حتى في شي حاجة ابدا. هادشي اللي ضرني، يمكن ما غاديش يعجبكم، ولكن انا قلته. اليوتيوب المغربي اصبح سوق ملوث، وانا لا اعمم واستسمح من البعض. كلشي على ال buzz والشهرة وال AdSense. اللي وقع البارح شيء خطير، شيء خطير ما يتصورش العقل. ما يمكنش ان الانسان يتخيلوا ان واحد السيدة فتحات القناة ديالها، دارت واحد ال live وطالقاه باش تصفيها لراسها، والناس مخلوعه. كاين اللي تيقول راها شربت الماء اسبرين، وكاين اللي تيقول راه جافيل، والحقيقة كاينه عند الاطباء، الحقيقة كاينه حاليا عند السلطات. هادشي كامل علاش؟ انا بغيت نعرف علاش، علاش امعشوقه درتي هادشي كامل؟ علاش امعشوقه بغيتي تصفيها لراسك وتخلي ام مسنة كدير les couches كتقولي انت اللي هزاها؟ راه ما يمكنش الانسان انك هزه واحد الام وانت اللي مقابلاها وانت اللي محنة من اجلها، انك تصفيها لراسك. لمن غتخليها؟ كنتي تفكري، ما فكرتيش، ما خممتيش في العواقب ديال هذا الشيء. واش هادشي نيت بصح ولا هذا؟ ما عرفتش، انا ما عرفتش، انا تنقول رايي. ما خممتيش فيه، ما فكرتيش فيه نهائي، ما فكرتيش في العواقب ديالو. العواقب ديالو خايبة بزاف، لان اكيد راه التصفية هذه بغيتي تصفيها لراسك، اكيد السلطات دخلات. والسمعة د البلاد، السمعة د البلاد فين درتيها؟ حنا ما نبغيوش المضرة حتى الواحد. محاولة انك تصفيها لراسك على المباشر. واش الجمعاوي من العائلة ديالك؟ واش الجمعاوي جا هجم عليك؟ الجمعاوي قلتي له ساعدني، ما بغاش يساعدك اختي، خاطرو هذاك. الجمعاوي خاصو دابا يساعد غير راسو، خاصو يفك حريرته، ماشي يساعدك انتي. وزيادة على هادشي كامل، فاس كله جمعيات، اي جمعية دقيتي عليها في مدينة فاس غادي يساعدوك ويديروا لك العملية ديالك. معشوقه، نتمنى تكوني على خير، نتمنى تكوني سالمه غانمه وبدون اضرار، وبدون اضرار، تنقول بدون اضرار، لان هادشي اللي درتي عاقبته خايبة، والحكومة المغربية ساكته على هاد الشوهه. شوهتوا الاسر، عطيتوا سمعه خبيثة على بلادنا وعلى تقاليدنا. البنت كتبقى بنت، والام كتبقى ام، والاب كيبقى اب، والخواتات كيبقاو خواتات، دم واللحم. ولينا نشوفوا الخواتات ضاربين في بعضهم والحباسات. ما تبقاوش تخرجوا لينا شهوتكم. اليوتيوب مجرد عالم افتراضي، ولكن رغم ذلك شهوتنا جهلت العالم. يعني المغرب، اليوتيوب المغربي ولا كيتكلم عليه الصغير والكبير في دول عربية وحتى في دول أجنبية. خصكم ديروها في بالكم. راكم شوهتونا، راكم فضحتونا. ديروا شي محتوى زوين اختي، ديروا شي محتوى ديال البادية نيت. نعيمه البدوية، ارجعي المحتوى ديالك القديم. انا لا دايرة غير حرشه وديري عليها براد ديال اتاي وجلسي انت وبا حامد وارا ما يقولوا عليكم وارا ما تضحكوا وتضحكونا معاكم. كافة كافة من هاد التفاهة هادي اللي نتوما غاديين فيها، كافة. ومريم راه خدات درس، خدات درس مريم اللي خلات دوك الوليدات، خدات درس وما غادي تنظن ان ما غاديش تعاود، انها غتقابل اليوتيوب ديالها بما يرضي الله ودير لنا محتوى زوين ديال البادية، دير غير كيكة وارا ما عندكم. وهاد الشوهه ما عندنا ما نديرو بها. ولينا نشوفوا كذلك محامي داير قناة وخارج حتى هو كيضرب في الاعراض وكيضرب صديقه في المهنة من السمطه لتحت. وكذلك بغينا نعرفوا الحقيقة، واش بصح انه الجمعاوي اتصل بمعشوقه باش تطيح بالاستاذ زهراش؟ لانه لا كان هادشي بصح راه السيبه، والسيبه في اليوتيوب، والسيبه ديال اليوتيوب مضروبة في 11 مرة على خارج المواقع. بغينا نعرفوا فعلا واش الجمعاوي محرضك باش طيحي بالاستاذ زهراش؟ الا عندك، قلتي عندك سكرينات، الا عندك اي دليل في ديك اللحظة ما كنتيش ديري هاد الفضيحة وهاد الشوهه، كنتي توجهي بالدليل ديالك للسلطات مباشرة باش يوقفوا هاد النزيف، باش يوقفوا هاد الفضيحة هادي. ماشي انت درتي فيديو وصيفطيه لعبدو الريفي، عبدو الريفي ما عندوش باش يفيد سوى انه يفتح واحد ال live وارى ما عندك، لكن السلطات كانت غادا توقف هذا الشيء كامل، واللي دار الذنب يستاهل العقوبة. حنا بغينا نعرفوا كذلك الحقيقة، صافي الحقيقة ثم الحقيقة. الجمعاوي الا دار خاصو يتعاقب، وانت الا كذبتي خاصك تعاقبي. واللي عنده شي قناة قبل ما يفتح الكاميرا ديالو يضرب 1000 حساب اشنو غادي يقول. راه ماشي اليوم انت العدو ديالي، العدو ديالي نخرج نسبك من السمطه لتحت ونخرج نهينك ونهين الام ديالك ونهين وليداتك ونتلاقاو ونتعانقوا. قداش عليكم، قداش عليكم. علاش هادشي ما درتوش ليه الحساب؟ علاش ما درتوش ليه الحساب؟ والنتيجة هي هادي. يا خوفي يا خوفي يا معشوقه، ثم يا خوفي ولا للفتنة. استاذ زهراش ما محتاجش لك ولا ليا ولا لاي واحد باش يدافع عليه. فعلا هادشي الا كان صحيح راه خطير وخطير، وخاص اي واحد حرضك خاصو يتعاقب، ولكن خاص الحقيقة تبان. كانت هذه رسالة كنتمنى انكم تقبلوها مني، وإلا ما قبلتوهاش ما عندي ما ندير، لكن رايي قلتو، رايي خاصني نقولو، لاننا ولينا شوهه العالم.